رحم الإله. قال الشاعر الدكتور الأديب ماجد الشيبة في رثاء الشيخ راجح العجمي رحمه الله تعالى: رحم الإله الشاعر العجمي وأجاره بجواره المحمي، وأنا له عفوا ومغفرة وحباه منه بوافر الغنم. كم سل سيف الشعر منتصرا يغزو به جهرا ذوي الجرم، وعلى الثغور له مرابطة من ذا عساه يسد للثلم. لم يحوي علما وافرا وغدت أثاره تهدي ذوي العلم. إني أعزي فيه أمة والأقربين وعصبة العم. يا رب فارحم راجحا أبدا، فلا أنت رب الجود والحلم. أرجح له الميزان يوم غد يا من علا في الوصف والاسم. رحم الإله الشاعر العجمي وأجاره بجواره المحمي.